يا ساتر، حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صارت. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ بنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيها. جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيها. بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر. روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. ابقى بلشين. فدوى لله شلون خلقه، كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. روح يا البطل براسك احطه. ها الله صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو ثورك لو اثير؟ لا بطل راح تحطه. وين تحطه؟ براسي. صرت تحكي؟ اي. مو انت غشيم علاوي. انت مو قلت احكي شعر؟ اي طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة، تنطيها ورود تروح خلاص هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد. باع باع الك يا ورد جور يا سمين. والله الله كيف حلوة. والله شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى على. لا بس اسمع، ما مشى على. عرفت نوعها انا. ما بس اسمعني، عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ راد لها. تعال شوفك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها شو تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي احبك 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 اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي؟